Hi، وصلني شي من مكتبي، فرح طلع كل شغلي وارجيكم اياها لانه ما في مجال اني احط الكيس هون. شوفوا هلا انا كنت مفكرة ارجع على يوتيوب، فهول حسيت حمسوني شوي، ما يعني انا ما عندي اغراض رسم، بس انه حسيت لانه مسكرين فممكن يكونوا هيك حمسوني. هيدي كانفا، هلا عم فكر انه بما انها زغروره يا اما برسم عليها بورتري مشان اعلمكم كيف ترسموا بورتري، وبحس انه هيك حيصير لانه كتير طلبوا مني انه نزل درس كيف برسم البورتري لانه بيطلع معي كتير حقيقي، فبحس رح نزلكم درس هيك مساحته بتكون منيحة وانتم بتقدروا تجيبوا هول بيكونوا منن كتير غاليين، لا هن ولا الاكريليك رح ورجيكم اياه. Okay هي acrylic، okay حافتحها وورجيكم. هيدي okay فيها 12 لون، فيها 12 لون، تمام. فبحس اذا انتم بتقدروا قبل ما انا انزل الفيديو اكيد رح صور لكم اياه اذا الله رد، بس ناطره الطاولة توصل انه مشان ال space يكون منيح. بتجيبوا كانفا A5 A5 وبتجيبوا من هدول الاكريليك، تمام، وبتجيبوا brushes اكيد ريش، واكيد رح ننزلكم الدرس. هيك بتصيروا بتحضروا الفيديو وبترسموا دغري، وبالعاده دروسي بتجيب نتيجة لانه بشرح كتير، ف جهزوا اغراضكم. Okay هدول كثير بحبهم، عندي تبعون ال notes عرفتون، كثير بحب لانه انا كثير بستعملهم بشغلي، بكتب عليهم وبحطهم قدامي وهيك، فبحس هول حيفيدوني. Okay تلوين خشب عادي، انا ما كثير بستعمل تلوين الخشب، فممكن هي احط لكم اياها لما بدي اعمل ال giveaway حتى مع الاغراض. Okay ليكن تمام، حلوين تمام. ايه بحس رح احط لكم اياهم بال giveaway. هو انا مجهزة كذا غرض لل giveaway، بس ناطره شوي ارجع تمام مع شغلي لانه حاليا ما في غرفة كغرفه رسم، يعني فيها اغراض بس منا هيك. Okay هول الريش كمان رح احط لكم اياهم بال giveaway. هيدول منيح اكثر شيء للخلفيه، او اذا كان بدكم ترسموا بورتريه حجمها كبيرة شو حجمها كبير شوي وبدكم تغطوا مساحة، فهول حلوين. Okay و flat لما بتكون مدورة لل water color، واذا بدكم تستعملوا الجواش ك water color. Okay بس انه هيدول منيح للاكريليك. طيب هيدي كمان بحس حاطه لكم اياها بال giveaway لانه عندي منها. هيدي كتير حلوة، يعني في حال حدا بده منكم يرسم رصاص وفحم، وأنا منزلة دروس رصاص وفحم، تمام، كتير حلوين الدروس وكتير بتستفيدوا وكتير في شرح، ففيكم ترجعوا لهم كمان، كتير حلوة. من ال2 H ل8 B، تمام، كتير حلوين هول إذا كنتوا بدكم ترسموا رصاص وفحم وهيك، هول خلص كلهم موجودين. دي كمان رح تكون بال giveaway إذا الله رد. يو بالروي. Okay هون مشان تفضوا اللي بريتون. عندي كتير بالرايات وبحب المحايات كمان، بس هيدي كيف تنفتح؟